دا يلعبون صيد السمك. منو فايز لحد الان؟ منو فايز؟ عبودي فايز؟ wow جا صيد يوسف. عبودي ولارا ويوسف دا يلعبون لعبة السمك، وجبت لهم هدايا ما يدرون بيها. راح اودي لهم اياه، او قبل ما اودي لهم اياه خليني اشوف لكم اياها قبلها. شوفوا جبت لهم توك توك، طبعا من زمان هم حابين هذا التوك توك. جبت لعبودي واحد، لارا ماكو ما تحب هاي السوالف، فجبت لها هاي ميني ماوس. و عبودي هم جبت له واحد مثل هذا، صراحة نخليهن هناك، راح اودي لهم اياه نشغلهن حتى يلعبون بيهن. ما يدرون. كافي كافي، وقفوها وقفوها. باي جبت لكم. تتوقع شنو طالع؟ هدية. ما مبينة لا كل ان شاء الله راح انزلهن جو. كبوس شنو مرة؟ يوسف ايش تتوقع؟ يلا. لا هذا شنو هو هذا؟ وحش؟ اي كاب مال الوحش. قناع؟ اي. وانت لارا شو تتوقعين؟ لعابة؟ لعابة؟ لا. هسه راح نبدا باول وحده مال لارا. هاي لارا. هاي ميني ماوس. شو احبها؟ بابا ميكي. لا ميكي او ميني. دقيقة بعد ما مشدودة، وقعت هذا مالته. بعد ما مشدودة. وانت عبودي ويوسف خليها هسه نشغلها. لارا خليها، خلينا نطلع عبودي. هاي مال عبودي، وهذا التوك توك، وهذا التوك توك مال يوسف. اي لارا عفوا افتحيها لارا. عفوا حبيبي، هذا طبعا مال عبودي. هسه راح نشغلها، راح نشغلها هسه. شدت الهيال لارا، يلا شغلي لارا شغلي. ايه يلا خليه. ما يمشي؟ بس يرقص. wow شلون سريع. عبودي ويوسف هسه راح نخليهم باتريات. هاي الباتريات خليهم باترياتي ونشدهن. جيب هذا، جيبه مالتك يوسف، جيبه خلينا نخلي له باتريات. شد باتريات هسه راح نخليهم باتريات ونشغلهن. هسه خلصناهن شدينا لهم باتريات. يلا جيبوهن هنا، جيبوهن هنا وشغلوهن شغلوهن شغلوهن، خلينا نشوفهن. تعال حتى نشوفه. wow اسمع اسمع، شنو الصوت بيه؟ شنو هو يلف هو يلف يوسف ينفع. wow راح يلعب راح يلعب راح يلعب، يدور يدور، راح يدعمني هذا، راح يدعمني. اوه ما دعمني، دعمني يجي. يدق هورن يدق هورن يدق هورن. يوسف حلو؟ يلا خلونا هنا، خلونا هنا، خلي تسابقين، خلينا خلي تسابقين. يلا 1 2 3. اي فره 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 فره. يا بدك هورن. ها من هذا مال يوسف السباق؟ wow سباق مال يوسف. راح السباق مال يوسف. خلينا نسوي تحدي، خلينا نسوي تحدي، نسوي تحدي؟ بابا طفي طفي طفي. جبت لعبه مال التحدي. نلعب بيها؟ اقعدوا هنا اقعدوا هنا، خليني اشوف لكم اياها اللعبة مال التحدي. هاي اللعبة جديدة، هاي هاي تدري شنو؟ اقعدوا اقعدوا خليني اشرح لكم. اقعدوا اقعدوا. هاي تتخلى بهاي، شوفوا هاي الطويلة تتخلى بهاي القاعدة، وذن الحلقات افتحوها افتحوها افتحوها، خليني اشوف لكم اياها. افتحوها خليها هنا. شوف هاي تتشكل هنا، اي تتشكل هنا، هاي تتركب وهذني، وهذا جيب جيب السفه. هذني شوفوا تاخذون، انطيني اياها عبودي. كم واحدة هذني هنا؟ هذني 2 4 6. هاي شوفوا لها تتخلى هنا وترجعون مسافة، ترجعون مسافة وتسوي لها هيك. wow يلا wow يلا ضربيهن كم واحدة؟ 1. يلا هذا الاخرى ما جابت ولا واحدة. 2 هاي هم ما جابتها. 3 wow جابتها الهاية. يلا ذبة الأخرى. 4 5 هاي ما جابتها. الأخيرة 6. ما جابتها. هسه على يوسف، على يوسف. لا انت بعيد عليك الصيد يوسف، هيك قربها قربها. يلا كل هذا كبير للصغير نقرب لك اياه شوية. يلا هاي المسافة، اصبر. يلا هاي المسافة قريبه عليك لان انت صغيروني. يلا يوسف يوسف. واحد. wow wow، اثنين طبوا يوسف لحد الان. يوسف الفايز الاخيرة، يوسف فاز اثنين. لا انت هسه فايز، هسه بقى بس عبود لارا ولا واحدة فوتت لارا. هسه عبود رجح لها لانه هو اكبر من يوسف. هاك عبودي. واحدة ما جابها عبودي، اثنين هم ما جابها، ثلاثة wow، أربعة ما جابها، خمسة ما جابها، الأخيرة الأخيرة ما جابها يوسف الفايز. صفقوا له صفقوا له، ما يصير صفقوا له. اصعد اصعد يوسف، اصعد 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 يوسف الفايز. فزت عليهم. يوسف أقوى لاعب بهاية فاز. لانا طببت واحدة، انت عبودي كم واحدة طببت؟ واحدة، ويوسف فوت اثنين، اذا هو الفايز. هو طبعا المفروض اللي يفوز بيها هو ياخذها، بس بما انه لا، اسمع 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 خلي احكي. هذا المفروض هو اللي يفوز بيها، المفروض اللي يفوز بيها ياخذها، بس بما انه انت جبت لكم توك توك ولارا ما عجبتها هاي، راح نخلي لارا تاخذ هاي اللعبة. يوسف موافق تاخذها لارا؟ ايه بس خليني العب وياها. خليه يلعب وياك؟ اي اذا خلانا نلعب بالتوك توك. كنا تقبل؟ اي عادي تاخذ. اخذيها يلا لارا، صارت مال لارا هاي اللعبة. لين وصلنا نهاية الفيديو. اوه bye.